السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير. وصفه على السريع لصحاب الكحه والصدر، راه ما كتخليش الكحه وما كتخليش الصدر، وزوينه صراحه، اللي فيها الزعتر وعندي العسل الحر وعندي حب رشاد. غادي ناخذ واحد جوج معالق ديال الزعتر، غادي نديرو عليهم تقريبا كاس ديال الماء ونديهم يغلاو، غير طلع فيه الغليه، ما غاديش نخليوه يغلى يطبخ مزيان، غير طلع فيه الغليه وكنطفيو عليه. وعندي معلقه ديال حب رشاد، انا دايرها صغيره على حسب ولدي صغير، وغندير معاها جوج معالق ديال العسل. وبين ما طبخ الزعتر غادي نصفيه ونرجع معكم ان شاء الله نكملوا الوصفه. راها زوينه للصدر، راه ما كتخليش الكحه، ويديرها الانسان بالليل وينعس ويتفكرني، راه زوينه. من بعد ما صفينا الزعتر رجناه، غادي نخويوه عليها باقي سخون باش يطلق لينا داك حب رشاد. وبالشفاء للجميع يا ربي، راها وصفه رائعه رائعه، كنتمنى تجربوها.